هذا اسمه pop quiz، عجبتني. ويلي عجبتني. واحد قال لي دور تحمس، خويا تحمس. معليش نحطها لكم في ال compte هذا وانا نحطها لكم في ال compte deuxième تاعي، مش يعني كواليس كواليس، لكن شبه وش يصير من وراء الكواليس تاع الكواليس. okay، شعنا اسمع، انتم تشوفوا فيا سمرة هكا ولا تشوفوا فيا بيضة ولا خمرية؟ هي مشني سمرة صافي، دوكا ماني بيضة ماني خمرية، ماني بيضة ماني سمرة، راني نص نص. باش نعرف اسمه، باش نعرف واش ندير anti-cernes. I don't know وين القريب la couleur تاع خدودي. je crois هذا، non، هذا قريب la couleur تاع خدودي. لا لا، هي خمرية مو من مين، مش كعبك في مكياج انه قصة هذا. yes okay، لان دوك نفهمكم انا بكل صراحة في ال tournage ما نحبش ندير مكياج بزاف، ولانه ال rôle تاعي لا يتطلب بزاف، وانا ما نحبش ندير مكياج من الاخر. بروفيتيت. وش هي تليفوني؟ واش اصبروا اصبروا، نقعد لكم ساعات يعديو لي واحد التصاميم راكم مستمتعين. alors لا موكس، يا ويلي عموكس. شكون اللي متحمس يتفرج المسلسل؟ بكل صراحة، بكل صراحة، شكون اللي راه متحمس يتفرج المسلسل؟ قولوا لي، حابة نعرف شكون هكا اللي راه واجد. واسمه الفراق deux. مي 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 اسمع، ما بقاش بزاف رمضان، ما بقاش بزاف على رمضان. تيك توك تيك توك، قدام مازال على رمضان؟ ما عباليش. قال لك entre le 16 و 18 تاع رمضان. قداه زعما قد قد هكا، لانه ما نكذبش عليكم انا اليامات راهم انا في imaginez انا في مخي اليوم راهو نهار الثلاث. لين قالت لي ماما نهار الجمعة، قلت لها ديك شغل اليامات دخلوا في بعضاهم الله يبارك. قداه مازال اليوم رمضان؟ 12 يوم، مازالوا 12 يوم ونتفرجوا اول حلقة لمسلسل الفراق، اللي بكل صراحة جبت كلش الا جبت beauty blender. ماما نعمتك دايما. ماما شوفي لي في الاخرى تاعي تستيتش هذيك، تلقاي الكعبوره اللي جاية كي العظمة. ماشي كعبورة، ماشي عظمه، عظمه ماما جاية تشبه شكل العظمة، جاية بونجا في اللقطة تاعي تستيتش. ايه صح، ما شوفي هي بونجا rose ميكهم مع ال fond de teint ولات في ال crevette، la couleur تاع الكروفيت. هي ما تستيتش محطوطة، تلقاها واحد الكعبوره هكا. مش المشكلة في الكعبوره، المشكلة وين؟ يا في ستيتش، اللقطة تاعي تاع ستيتش البيضة. عندك باريزه، عندك pochette، عندك واحدة، عندك 70 حاجة تاع ستيتش. صح يعني في نص ال cartable تاعي تاع ستيتش في pochette ستيتش. ما يكون جاتني لحظة إدراك إنه عندي كلش ستيتش. عندي كلش ستيتش يا ويلي. بس أني خايفة والله، قلت راني خايفة نحل القجر نلقى حاجة ستيتش. والله ديري فيا bonne affaire، مبقيتش نطلب منك أي حاجة. ها ستيتش. هاكي الخرد تاعك هما اذا كان انت لقيتيهم. ماشي. هاكي بلا خمار. هاك ما تبانيش لا. شكرا. عفوا. وكل ما نلقاهاش هنا يا ماما. لا فرقتها هاكي الخرد تاعك. عبالكم ماما كي ساعات تقول لي يا بنتي، تقول لها، نقولها ماما اني رايحة نوجد روحي، تقول لي هي قداه تدي توجدي روحك زعما maquillage complet complet complet؟ نقول لها ماما واحد ساعة ونص، ساعتين. تغزر معايا تقول لي ساعة ونص وساعتين واش تقعدي ديري فيها مادام مكياج تاع عروسة؟ نقول لها ماما لا، maquillage بل نديرو fond de teint، anti-cernes. تقولي احنا بكري كنا نديرو fond de teint، poudre، شوية هكا من هنا ونخرجوا. ومن بعديك واش تجيني بعد ساعة وساعتين؟ واش تجيني؟ نوران راح علينا الحال العرس، نوران c'est bon جاو العراضه، نوران يا عملنا تبهديله يا نوران، رانا داخلين حنا الاخاره للعرس. وبعديك تجي تصدم لل chambre تاعي، تغزر معايا هكا، نقولها ماما c'est bon ني واجده. تقولي صافي انت مدايرت لي المكياج. والمشكل المكياج اللي نديرو انا يا اخي toujours لك انتو توني نعمل maquillage simple، mais المهم la base نكثر منها. انا اللي انا نحب نعمل غير anti-cernes، صافي كي نعمل لك واش اسمه bronzer ونعمل لك fond de teint، صافي بالنسبة لي حاجة كبيره. تغزر معايا هكا من فوق لتحت و surtout ت concentrer هكا في راسي، دير لي هكا: صافي قعدتي ساعتين ونص وانتي ديري في المكياج باش تبان بليكي مش دايرة مكياج. تقول لي وش الفايده؟ فهميني وش الفايدة انك تديري مكياج بما تديريش مكياج؟ من الاول ما تديريش مكياج. هذيك نقول ماما no، هذا no makeup makeup ماما، او هكا او مكياج هو مكياج تاع ما تبانيش انك مدايره مكياج. راكم فاهمين؟ ماما ماما والله اسمحي لي، والله اسمحي لي، شوفي لي في ال pochette تاعي الكحله تاع المكياج، ربي يعيشك، نطيب لك شهر رمضان كامل ماما. اقعدي اقعدي، ما طيبينش، اقعدي بس اقعدي باه نفطروا على ورانا المغرب. ماما بصح هذيك كي نحل live ماما. تحلي live واحنا نبقى ورا المغرب. Normal حتى شي ساعة. الكحله. Yes. نطيب. بصح ماكلتي بنينة ماما. لا لا، دوك ندير لك كوزينه واحدة اخرى معاهم. والله ديري فيا affaire، تلقاني نفطر بعد التراويح. Live تبقى. ربي عليكم كل ما وين راحت ال beauty blender هادي؟ ما فهمتش، لا هي هنايا لا هي، وين راحت؟ هربت لي العظمه. ماما جيبي جيبي عظمه تطربيني انا ماما، وجهي وجه ضرب. اي والله ما لقيتها، يا سبحان الله. هاي كنت نقول اني لقيتها في الكامب في الكرطبة، بس تسجل عليا. اش نقول لكم؟ قلت مع ايناس دوكا راني قاعدة نتوانس يا جماعة الخير، وانا تعرفوني هما يحبوا يلعبوا جولات les amis تاعي، وما نحب يلعبوا جولات. كم تعرفوني انا نحب نتوينيس وهكا هكا، وشغل les amis تاعي يلعبوا جولات، ما نحبش ندير dérangement، راكم فاهمين؟ كي نعود نلعب جولة هاني نطلع مع الغاشي كامل، mais كي نعود نتوانس هكا beaucoup plus راكم شتوني. نوع photo de profil شابة امام الفيديو اللي حنحطه على 6 مليح، هذاك تاني مليح. واحدة قالت لي حكينا نوران على دورك. شوفوا هذا الدور، نكون معكم صريحة، هذا الدور كي جاني الاخر تاع سبتمبر بندير ال casting تاعو. كي نقول لكم كي قريت السيناريو، surtout قريت الدور هذاك، شوفوا السيناريو كامل من الاول للاخر هايل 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 هايل، وعجبتني الحكاية. بقيت هذيك انا نقرا okay نزيد. وزيدي زيدي كملي السيناريو. ومن بعد كي قالوا لي بلي انت حتكوني زعما مينا، زدت تحمست اكثر لانه شخصيتها عجبتني grave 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 عجبتني. وال casting هذاك، شوفوا، اكثر حاجة اللي كنت غايبة على جالها شهر، مش الاخر سبتمبر، بداية اكتوبر، لانه كنت مركزه انه لازمني نتقمص شخصية مينا مليح بنقدر نجوز ال casting، وكي نجوز ال casting نقدر ندي ال rôle، لانه ساعات ساعات كي ما تجوزيش ما تعديش زعما bien في ال casting ما تديهش ال rôle. وانا كم عجبني بزاف ما قدرتش اتكلم، حبتها حبتها مينا. ومن بعديكا اخي حطيتها لكم story، non، حطيت لكم story كي نهار عيطوا لي قالوا لي c'est bon راكي مينا. هكا نقول لكم، النهار هذاك ميتة بالسعادة، ميتة بالسعادة. وش اسمه المسلسل؟ اسمه الفراق deux. و by the way، كاين ناس بزاف قالوا لي نوران اسم ال concealer تاع نارز، هذا نارز اسمه، هذا نارز، la couleur اسمها ginger ginger. ناس ياسر سمعتهم تاني قاعدين يقولوا في les commentaires وفي les messages تا نوران ما تفرجناش الفرق كيفاش حنفرق نفهموا الفرق deux؟ non، تفهم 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 تفهم، ما تخافش.